أنا لا أحب الرياضة. لماذا يا بني؟ هل يجبرونك على لعبها؟ نعم، وأنا أكرهها جدا. أريد الغياب عن حصة الرياضة. مفروض سأخبرك قصة وستعجبك الرياضة. ليس كذلك. لنبدأ بالقصة. سأدخل الفصل. لا علينا أن نأخذ الرياضة. أنا لا أحب حصة الرياضة. يا رب يا خالد. نعم. زملائك كلهم دخلوا حصة الرياضة إلا أنت، لماذا؟ لأني لا أحب الرياضة. لماذا لا تحب الرياضة؟ إنها مفيدة جدا للجسم. لا أحبها. بدأ وقت الحصة، هيا للذهاب. سنذهب للملعب. أنا سأحرس المرمى. أنا خالد لأنني لا أريد أن أركل الكرة. في المرة الماضية فشلت في حراسة المرمى. لقد سجلت هدفا. أنا أكره الرياضة جدا. سأعود إلى البيت. أحرص في المرة القادمة أن أكون أفضل. أذهب للمنزل. حريق. ماذا؟ إنه حريق في منزل خالد. علينا أن نساعده، لنمد حبلا ونصعد إليه ونخرجه من هذه الحريقة. هيا يا مريم، اجري بالحبل. سلقت له. هل أنت في